بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الدرس سنجيب على سؤال: ما هو التكامل؟ ما هو التكامل؟ يمكن الإجابة بشكل مبسط على هذا السؤال أنه التكامل هو عملية عكسية للتفاضل. طبعا هذا ما يفترض أن نفهمه، لكن بعدين سنرى ما هو المعنى الهندسي للتكامل وسنشرحه بشكل مفصل إن شاء الله. لكن الآن نعرف أن التكامل هو عملية عكسية للتفاضل، أو العملية العكسية للتفاضل. ماذا يعني هذا الكلام؟ يعني أنه لو كان عندنا الدالة، لو كان عندنا تفاضل الدالة d by dx للدالة f of x يساوي g of x، فإنه يكون تكامل الدالة g of x dx يساوي f of x. أولا لاحظوا أنه هذا هو رمز التكامل. إذن لما يكون عندنا تفاضل دالة، تفاضل الدالة f هو g، فإنه تكامل الدالة g هو f. إذن هذا ما قلنا عنه أنه التفاضل هو عملية عكسية للتكامل. تعالوا الآن أيضا نشوف هذه العملية اللي هي مثلا d by dx للمقدار x تربيع. هذا نعرف انه ايش يساوي؟ تفاضل الاكس تربيع يساوي 2x. تفاضل الاكس تربيع يساوي 2x من مما تعلمناه في مقرر التفاضل. من الاشياء الاساسية انه تفاضل الدالة x تربيع يساوي 2x. طيب لاحظ أيضا d by dx للدالة x تربيع زائد مثلا 5 ايش يساوي؟ طبعا تفاضل الاكس تربيع 2x، 2x زائد تفاضل الخمسة بصفر. إذن تفاضل هذه الدالة اللي هي x تربيع زائد 5 يساوي 2x. كذلك d by dx للمقدار x تربيع زائد باي، والباي هو عدد ثابت، نعرف أن الباي يساوي 3.14%. إذن أولا تفاضل الدالة x تربيع يساوي 2x. طيب وتفاضل الباي، تفاضل الباي بصفر لأنه عدد ثابت، وبالتالي تفاضل أيضا هذه الدالة اللي هي x تربيع زائد باي يساوي 2x. بشكل عام يكون عندنا d by dx للمقدار x تربيع زائد c، والc هذا أي عدد ثابت يساوي 2x. تفاضل الاكس تربيع زائد السي يساوي 2x، والسي هذا أي عدد ثابت. إذا لاحظوا أنه تفاضل الاكس تربيع 2x، تفاضل الاكس تربيع زائد 5 2x، تفاضل الاكس تربيع زائد باي 2x، تفاضل الاكس تربيع زائد سي يساوي 2x، وهكذا. إذا من هذا نرى أن تفاضلات هذه الدوال كلها هو يساوي 2x. الآن لو كان السؤال المطروح علينا بالشكل التالي، لو كان السؤال المطروح علينا بالشكل التالي: سؤال ما هي الدالة التي يكون تفاضلها 2x؟ ما هي الدالة التي يكون تفاضلها 2x؟ مثل ما شفنا هنا أنه هذه الدوال كلها
تفاضلاتها 2x الدالة x تربيع، والدالة x تربيع زائد 5، والدالة x تربيع زائد y، والدالة x تربيع زائد c. إذن بشكل عام يعني أي دالة من النوع x تربيع زائد أي شيء، أي عدد ثابت، طبعا أي عدد ثابت يكون تفاضلها 2x. إذن الجواب هو يكون بالتأكيد بالشكل التالي: الدالة التي يكون تفاضلها 2x هي الدالة x تربيع زائد c. هي الدالة x تربيع زائد c. طيب، هذه الإجابة السؤال. لأنه احنا قلنا أنه التفاضل هو عملية عكسية للتكامل، وإحنا شفنا أنه تفاضل الدالة x تربيع زائد c يساوي 2x. هذا يعني أنه التكامل للدالة x تربيع التكامل للدالة 2x dx يساوي x تربيع زائد c، والسي هذا الآن سنسميه ثابت التكامل. السي هو ثابت التكامل. إذن من هذا الدرس البسيط نعرف أنه أو تأكدنا أنه التفاضل هو عملية عكسية للتكامل. الدالة التي تفاضلها الدالة يعني لو كانت دالة f تفاضلها g، فإن الدالة g تكاملها يكون f، مثل ما شفنا هنا أنه تفاضل الدالة x تربيع زائد c يساوي 2x. تفاضل الدالة x تربيع زائد c يساوي 2x. في هذه الحالة بيكون تكامل ل 2x هو x تربيع زائد c. دائما في التكامل الغير محدد نضيف السي كثابت للتكامل، على اعتبار أنه الآن لو جينا نفاضل هذه الدالة x تربيع زائد c بيكون عندنا يساوي كام؟ 2x.